السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أعزائي طلبة الصف الثالث الإعدادي، أهلا بكم. معكم مستر يسر يحيى. النهاردة هنكمل Part 3 من Unit 1. هناخد فيه Asking for and Giving Recommendations، اللي هي طلب وإعطاء التوصيات. تعالوا كده نشوف مع بعض إيه اللي هنعمله. عندي طبعا أول حاجة في الجزء بتاعي اللي هو الفوكاب، الكلمات بتاعتي. فأنا عندي أول كلمة Ancient Sites. Ancient Sites يعني مواقع أثرية زي ما احنا شايفين في الصورة كده اهوت. طيب بعد كده الكلمة الثانية قال بروشور. بروشور يعني منشور، هي منشور سياحي أو منشور لإعلان شركة بتعمل دعاية ليها، فبتعمل منشورات بالمنظر ده وتوزعها على الناس عشان تقدر تعرف المنتجات بتاعتها أو البرامج بتاعتها. شوف الصورة اللي بعديها. عندي كلمة كونسرت. كونسرت يعني حفلة موسيقية زي ما احنا شايفين اهوت. بعد كده دايركشنز، اتجاهات. تمام. عندي جايد بوك. جايد بوك يعني دليل. هنا مثلا ايه ده دليل بعرف بيه معلومات عن البلد. انا سائح ورحت زرت بلد، فبروح للتورست انفورميشن سنتر واشتري جايد بوك. الجايد بوك ده بيبقى فيه معلومات عن الاماكن السياحيه اللي هقدر ازورها، مواعيدها، اسعارها، الفنادق اللي انا اقدر اقيم فيها، المواعيد، الاسعار، وهكذا. شوف الكلمه اللي بعد كده. عندي هنا historical buildings. historical buildings يعني مباني تاريخيه. مباني تاريخيه، كلمه historical تاريخي يعني هي تعتبر جزء من التاريخ، يعني هي تعتبر اثريه. تمام. شوف الكلمه اللي بعديها. عند باسبورت اللي هو جواز السفر. طبعا ما بنقدرش نسافر من غير ما يكون معايا جواز سفر اهوت، باسبورت. اوكي اللي بعدها the country. the country يعني الريف، لكن لو شلت ده قلت country يبقى اسمها ايه؟ دوله. يبقى كلمه the country يعني الريف. عندي crafts. crafts بمعنى حرف يدويه او صناعات يدويه. هو احنا هنا واخدينها بمعنى صناعات يدويه، يعني اشياء مصنوعه باليد، بواسطه اليد. عندي ديتكتيف، محقق او مخبر. المحقق او المخبر ده زي ضابط المباحث اللي عندنا كده، اللي هو بيقوم بالتحقيق في القضايا والجرائم. بعد كده قال لي دايجرام. دايجرام يعني رسم توضيحي. انا بشرح لك حاجه معينه او قاعده معينه، فبدات اعمل رسومات بالمنظر دهوت علشان تقدر تفهم المعلومه اكتر، فبسميه ايه؟ دايجرام يعني رسم توضيحي. عندي جايد. جايد يعني مرشد او مرشد سياحي، او الجايد بتاعنا واقف مع التورز بتاعه وعمال مع التورست بتوعه وعمال يتكلم معاهم. بعد كده ريسيبي. ريسيبي يعني وصفة طعام، الوصفة او الطريقة اللي انا بعمل بيها الاكل. بعد كده تيكت اوفيس، مكتب تذاكر. عندي هنا تور. تور يعني جولة، زي ما احنا شايفين اهم السياح يركبوا الاتوبيس عشان يبداوا التور بتاعتهم، الجولة السياحية بتاعتهم. ميوزيوم. ميوزيوم بمعنى متحف زي ما احنا شايفين برضو في الصورة اهو. عندي هنا تورست اللي هو الايه؟ السائح. تورست اتراكشنز. تورست اتراكشنز اللي هي اماكن او مناطق الجذب السياحي. مش شرط دي بقى تكون اماكن تاريخيه او معالم اثريه، ممكن يكون منها المعالم الاثريه، ممكن يكون منها المنتجعات السياحيه والكلام ده، اللي هي الاماكن اللي بيحب السياح يزوروها. بعد كده ترين ستيشن اللي هي محطه القطار. قال لي ترين تيكت، تذكره قطار. هنيجي بعد كده نبدا نشوف اللانجوج نوتس بتاعتنا. هنيجي مع بعض كده. اول لانجوج نوتس بتقول لي ايه؟ قال لي عندي كلمه تراي. تراي مالها؟ قال لي بمعنى يجرب. يبقى كلمة تراي هنا بمعنى يجرب، احنا عارفين ان هي بمعنى يحاول اصلا. قال لي هيجي لي بعد منها ايه اللي هيجي بعدها؟ قال لي اول حاجة هيجي لي وراها فيرب ing، فعل فيه ing. تعالى كده نشوف مثال عليها اهو. قال لي you should try doing a sport. you should try doing a sport. جاب لي تراي وحط لي وراها فيرب ing. نشوف ايه تاني ممكن يجي وراها. قال لي noun يعني ينفع يجي لي وراها اسم، يبقى انا عرفت ان تراي بيجي لي وراها فيرب ing او noun. ناخد مثال كده ونشوف. قال لي اهو you should try Egyptian food. you should try Egyptian food. Egyptian food اللي هو الطعام المصري، ده noun. يبقى try جات لي مره وراها doing اللي هي ing، جاي وراها مره Egyptian food اللي هو الnoun. نشوف في ايه تاني. عندي كلمه try to. try to بمعنى يحاول ان. يبقى انا مجرد ما بشوف التو انا عارف طبيعي ان التو بيجي لي وراها infinitive. يبقى try to بيجي لي وراها infinitive اللي هو الفعل في المصدر. قال you should try to eat Egyptian food. you should try to eat Egyptian food. نشوف اللي بعديها. عندي كلمة help. أنا عارف إن help يعني يساعد. طيب مالها help؟ قال لي help هيجي بعد منها object مفعول. help هيجي بعد منها object مفعول. طب إيه اللي هيجي لي بعد الobject المفعول ده هو؟
قال لي هيجي حاجه من اتنين. اول حاجه اللي ممكن يجي لي infinitive فعل في المصدر. نشوف كده. I always help my sister study her lessons. I always help my sister study her lessons. ادي عندي help ورا منها my sister الاوبجكت المفعول بتاعي، جالي بعد المفعول كلمة study اللي هو الفيرب infinitive الفعل في المصدر. طيب ايه تاني ممكن يجي بعدها؟ قال لي ممكن يجي to infinitive to فعل في المصدر. يعني هو مش فارق معايا يا اما الفعل في المصدر يا اما to فعل في المصدر. اعطاني مثال قال you should help the tourist to count the right money. You should help the tourist to count the right money. عندي help التورست المفعول بتاعه والاوبجكت حط لي وراه to count. يبقى هنا ممكن اقول لها you should help the tourist to count وممكن اقول لها you should help the tourist to count على طول. ودي I always help my sister study or to study. الاثنين واحد مفيش اي اختلاف. طيب بعد كده عندي كلمة recommend وكلمة suggest. كلمة recommend وكلمة suggest بمعنى يوصي او يقترح. طيب ايه اللي يهمني هيجي لي بعد منهم ايه؟ فقال لي اول حاجه ممكن يجي لي بعدها verb ing. يبقى recommend او suggest يجي لي بعدهم ing. نشوف كده مثال. I recommend visiting the museum. I recommend visiting the museum. جميل، انا عندي recommend وحطيت وراها verb ing. واخد بالي انا ممكن اكتبها recommend او suggest اي واحده فيهم. هي يعني لو قلت I suggest visiting the museum. طيب تاني حاجه قال لي noun، يبقى بيجي لي بعد منها برضو noun اسم. ناخد مثال ممكن اشيل الفيزيتنج على طول اقول ايه I recommend the museum مباشره، حطيت النون بعدها اللي هو ايه the museum او I suggest the museum. قال لي كمان في حاجه، قال لي ممكن يجي بعد منها that subject يعني فاعل وبعد كده فعل في المصدر. الاساس عندي السبجكت اللي هو الفاعل. الاساس عندي الفاعل، يعني بعد recommend و suggest فاعل يبقى بعد الفاعل احط infinitive فعل في المصدر. طب ايه ذات دي؟ قال لي ممكن اكتبها وممكن ما اكتبهاش، والدليل على كده انا لو حطيتها لك between brackets ما بين قوسين. تعال نشوف كده مثال. I recommend that you visit the museum. I recommend that you visit اهو infinitive the museum. طب ما نجربها كده من غير that مفيش اي مشكله. I recommend you visit the museum. يبقى هو الفيصل بتاعي وجود الفاعل، في فاعل يبقى بعد منه infinitive فعل في المصدر. طيب بعد كده عندي كلمه make. طبعا انا كلمه make يصنع انا عارفها بمعنى يصنع. نشوف ايه النهارده هنعرفه. هنا جايه بمعنى يجعل. ازاي؟ قال لي make هيجي لي بعد منها object مفعول. بعد المفعول هيبقى حاجه من اتنين، يا اما adjective. تمام، adjective يعني صفه. نشوف كده. the news made me happy. the news made me happy. الاخبار جعلتني سعيدا. اهي made والمفعول وhappy دي صفه. قال لي ممكن يجي بعدها برضو infinitive، يبقى make مفعول بعد المفعول صفه او فعل في المصدر. اهو always make tourists feel happy. always make tourists feel happy. عندي make وادي التورست الاوبجكت بتاعي حطيت وراه feel infinitive فعل في المصدر. قال لي عندي كلمه feel. feel يعني يشعر، بيجي لي دايما بعد منها ايه؟ صفه adjective. فانا جايبها في نفس الجمله تحت اهي always make tourists feel happy. كلمه happy دي adjective صفه حطيتها بعد feel. طيب بعد كده عندي كلمه another وكلمة other. another other ايه المعنى بتاعهم؟ قال لي الاثنين بمعنى اخر. طب ايه الفرق ما بينهم؟ قال لي another هيجي لي بعد منها singular noun اللي هو اسم مفرد، اما other هيجي لي وراها plural noun اللي هو اسم جمع. يبقى انا فهمت another بعد منها اسم مفرد، other بعد منها اسم جمع. تعال كده ونشوف. I want another pen please. I want another pen please. another pen. pen ده ايه؟ singular مفرد. Can you think of other ways to help poor people? Can you think of other ways to help poor people؟ هي عندي other حط لي بعد منها ways plural جمع. بعد كده هندخل على language functions بتاعتنا، الوظائف اللغوية واللي هي بنتكلم فيها عن situations المواقف. أو situations بتاعتنا أو language functions بتاعتنا النهارده بتقول إيه؟ asking for and giving recommendation. طلب وإعطاء التوصيات. طيب بعد كده قال لي هنبدأ ب asking for recommendation اللي هي طلب التوصيات. فقال لي where do you suggest زائد subject زائد فعل في المصدر. يبقى أول طريقة بطلب بيها توصية يعني أنا عايز أطلب توصية من صديق.
انا عايز اعمل حاجه وبقول له تنصحني اعمل ايه بالبلدي كده. فقال لي ابسط حاجه هنا وير دي اين، بس هي وير هنا رمز لاداه استفهام، يعني عايز اداه استفهام بعد منها do you suggest او recommend، واللي بيجي لي بعده يعني احنا هنا حاطين بعدها subject وفعل في المصدر، ينفع احط وراها verb ing، ينفع احط وراها noun زي ما شرحنا من شويه. طيب نشوف مثال كده. قال لي where do you suggest we go to buy souvenirs. where do you suggest we go to buy souvenirs. اهي where do you ادي الفاعل we وجو الفعل في المصدر. ممكن اقول ايه where do you recommend، مفيش اي اختلاف في المعنى. طيب شوف الشكل الثاني لطلب التوصيه او asking for recommendation. قال لي do you recommend plus noun verb ing، كلمه do you recommend او do you suggest، ونفس الفكره احنا قلنا ان recommend و suggest بيجي لي بعدهم noun او verb ing او subject وفعل في المصدر. نشوف مثال. do you recommend a tour with a guide. do you recommend a tour with a guide، اهي بعد recommend قال لي a tour جولة سياحية، ده انا noun، ينفع اقولها do you suggest a tour with a guide. نشوف اللي بعدها. عندي number 3 what's the best place way to، فعل في المصدر. مش فاهم ايه place و way ده هي. قال لي what's the best ما هو افضل، حط لي حاجه بتسال عنها، يعني عايز اقول مثلا what's the best place to buy souvenirs، ايه هو افضل مكان اشتري منه هدايا تذكاريه. what's the best way to cook food، ايه افضل طريقه اطبخ بيها الطعام. what's the best book، ايه هو افضل كتاب to read، وهكذا. يبقى هنا الكلمه place والway دي بتتغير حسب المعنى بتاعي. تعالى كده نشوف. what's the best way to get around the city. what's the best way to get around the city، ايه افضل طريقه للتجول حول المدينه. what's the best way ورا الانفينيتيف، فهنا عندي كلمه way او place دي بتتغير حسب معنى الكلام بتاعي. is there a good place to زائد فعل في المصدر. is there a good كذا to فعل في المصدر. طبعا برضو كلمه place دي هتتغير، يعني لو عايز اقرا كتاب هقول له is there a good book to read. تمام. اعطاني مثال اهوت is there a good place to visit in this city. is there a good place to visit in this city. تمام. بعد كده giving recommendations، يعني احنا كده خلصنا ازاي اطلب التوصيه كاني بطلب من الصديق ينصحني. هو دلوقتي او حد طلب مني نصيحه او سوري طلب مني recommendation توصيه وانا هوصيه بحاجه يعملها، يبقى انا كده هتكلم عن اعطاء التوصيات. لما حابب اقدم توصيه اول حاجه قال لي ممكن اقول I recommend or I suggest. recommend او suggest وبيجي لي بعدهم لسه زي ما احنا عارفين noun او verb ing او ايه مش سامع. ايوه subject plus infinitive فاعل وفعل في المصدر. ناخد مثال. I recommend visiting the museum. ينفع اقولها I suggest visiting the museum. ينفع اشيل الفيزيتنج خالص واقول I recommend the museum. تمام. I suggest going to the pyramids. I suggest going to the pyramids. ينفع اقولها ايه I suggest the pyramids على طول. number 2 قال لي the best place to او the best way to او the best book to او ايا كانت الكلمه اللي انا بتكلم عنها وراها infinitive. قال لي the best place to buy souvenirs is the bazaar. the best place to buy souvenirs is the bazaar. افضل مكان لشراء الهدايا التذكاريه هو البازار. نمبر 3 واخر واحده ودي اسهلهم خالص في التوصيات، هقول له كلمه احنا حافظينها جدا you can بنكتبها 1000 مره في اليوم فانا متاكد من حفظها، فعشان كده انا بفضل لما يجي لك situation سؤال السيتويشنز تستخدم دهيت. دايما بنقول ايه خير الكلام ما قل ودل. طيب you can plus infinitive. نشوف كده اهو امثله او مثال. قال you can visit the Cairo Tower. you can visit the Cairo Tower. يعني ايه you can visit the Cairo Tower؟ تقدر تزور برج القاهره. تمام. خلاص كده انا قدمت الاقتراح. تعالى كده نشوف مثال او اتنين. هنا بيقول لي write what you would say in each of the following situations. ده سؤال مواقف بيجي لي كده في الامتحان. اكتب ما سوف تقوله في كل موقف من المواقف التاليه. نمبر 1 you ask your friend to recommend you a place to buy souvenirs. you ask مهم جدا. طبعا احنا دلوقتي اللي خدنا asking and giving recommendation، يبقى في asking اسئله او طلب وفي giving التقديم، يبقى انا عندي ممكن اسال وممكن اقترح او اوصي، فانا عايز اعرف. اول ما قال لي يو اسك انت بتسال، قال ايه انت اللي بتسال،
يبقى انت اللي بتطلب من صديقك التوصيه. يبقى انا عايز السؤال you ask your friend to recommend you a place to buy souvenirs. عايز تطلب من صديقك يوصيك بمكان تشتري منه هدايا تذكاريه. فاسهل حاجه نفتكر كده مع بعض بسرعه اللي احنا قايلينه. ايوه مش سامع حد يقول لي ماشي يا احمد. تمام. احمد قالها لنا. What is the best place to buy souvenirs? What is the best place to buy souvenirs? Number 2. Recommend a nice place to your friend to visit in Egypt. Recommend وصي a nice place بمكان لطيف to your friend، يعني وصي صاحبك بمكان لطيف to visit in Egypt عشان يزور. هنا ما قاليش ask you ask، قال لي انت اللي بتوصي، يبقى انا عايز التوصيه giving recommendation. مين هيقولها لي؟ ايوه ماشي جميل. I recommend visiting Hurghada. I recommend visiting Hurghada. في واحد قال لي مستر ينفع اقول له I suggest؟ اقول له صح. واحد قال لي اقول له you can visit، برضه صح. بس انا في حاجه بحب اعملها، انا بشوف الفيرب اللي عندي في الجمله ايه واستخدمه واريح نفسي، مش عايز اجيب من دماغي، عايز الحاجه اللي قدامي عشان ابقى ضامن ان انا كاتب السبيلنج بتاعها صح او كاتبها صح. لكن اي حاجه تانية على حسب حفظي وفهمي تمام بتبقى صح برضه. كده نكون خلصنا يونت 1. اتمنى ان انتوا تكونوا استوعبتوا الدرس، ونشوفكم ان شاء الله في درس جديد مع يونت 2. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته.